وهلا يا شباب، نحن بالفيديو التاني حنتعلم كيف نرسم سانيتري لمشروع تاني. طيب، أول شي حنعمله يا شباب، أول شي حنبلش نحن بقصة ال WC. ال WC طلع منا قصر دريناج، ماشي، ونزل لتحت بكورينج قلب الحيط، وبعدين ماشي تحت الأرض حتى واصل لهون، ومن هون نزل على الريجار تاعنا. طيب هالشي كيف ممكن نعمله؟ أول شي علينا نحن نقبض على ال WC، نطلع من قصة دريناج لهون عشان نطوله شوي، بس اكيد قصر الدرناج لازم يكون PVC، ما هيك؟ PVC وسانيتري. طيب. طيب، نوصله لهون. بعدين بنروح بناخد سكشن، والسكشن بالتأكيد لازم تكون perpendicular على الأكس تاع ال WC. ناخده لهون، نطول شوي، نطول السكشن، نفوت على السكشن بيطلع معنا هذا الشكل. بنمسك هذا القصر اللي هون، نعمل دروب بايب، ننزله تحت. الأرضية هي حدودها من هون لهون، ننزلها تحت لهيك، وبنروح فيها سلوب داون 1% باتجاه الحيط، هيك. ماشي الحال؟ طيب، على هذا القص اللي رسمناه هلا هون، هذا بنعمل له كوبي، نعمل كوبي من هون لهون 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 الكل، ماشي. وناخد ريفرنس انتو بدكم اياها، مثلا ريفرنس هيدي النقطة اللي هون، او ريفرنس هو طرف ال WC. اوكي، خلينا ناخد ريفرنس احيانا من هيك، الزاوية اللي هون. اوكي، الزاوية، كمان الزاوية والزاوية. اوكي، بعدين بروح انا على التوب فيو، بقرب عليهم هولي هيك. طيب، القصر اللي طالع من هوني برده شوي لورا وقرب لقدام مشان ياخد من WC. WC لازم لما يصير لونه عادي بيرجع للونه الاساسي اللي هو الاسود، يعني هذا دليل انه صار اخد سيستمين اللي هن دريناج والكولد ووتر. طيب، بس اخر وحدة كمان نعمل نفس الحركة، بدي شوي لورا بقرب لقدام، كمان هيدي نفس الشي ورا قدام. نفس الشي بنعمل للمقابلون، نمسك الاساطر كلياتها هيك، نعمل فلتر، او فيني اعملها بال 3D فيو بتطلع احسن، او بالسكشن ما بفرق. اوكي، نعمل سelection لكل هولي، نعمل فلتر، نشيل البلانينج فيتشرز كلياتهم، نروح على التوب فيو سانيتري بالتأكيد، نعمل ميرور هيك. اوكي، مش الحال. بعدين بمسك على السكشن، بعملها روتيت، بمسكها وبحطها هون، كاميرا بفوت عليها، بمسك هاي، بعمل دروب بايب، سلوب داون 1%، بس قبل خليه ينزل شوي لتحت، بعدين هيك طلع شوي لفوق، ماشي. بعدين الأساطر فوقهم واحد واحد. بعدين برجع على التوب فيو، بمسك الأساطر، وبصير كمان برجع بعمل نفس الحركة هيك وهيك، بروح على القبلة كمان هيك وهيك حتى انخلصهم كلياتهم. طيب، بس على تنتين، وبص هون ننزل لتحت، نعمل نفس الحركة، نزوم اوت وزوم ان على اخر وحدة، نعمل نبص عليها، نقرب هيك، نرجع لأول، نقرب لقدام، نكون بهالحال احنا خلصنا الدريناج تاعيت الطبقة تاعي. طيب، هلا نحن هون عنا مشكلة وعنا فيها، وهي انه حطينا السلوب على الجهة التانية هون، لازم يكون على الجهة اللي هون. طيب، هالشي كيف ممكن نظبطه؟ نشيل السكشن هيدا اللي هون، نروح على السانيتري، نفوت على السكشن. طيب، السكشن انت ماني شايف فيها شي، لأنه السكشن هي صارت خارج الحدود تاعيتي، بقربها شوي هيك، فوت عليها. اوكي، مش الحال، هي لازم تكون لهالجهة. طيب،
شغلة هيني نمسك هولي كلهم نمحيهم، نعمل قصر من هون دروب بايب وبناخده لهيدي الجهة. خلص لسه هي بناخد هيك. بس على فكرة هو أحسن لي أنا آخدهم من الجهة التانية، لأنه مثل ما شايفين عندي كمان دبليو سي من فوق. دبليو سي اللي فوق أنا ما في نزله حد الإزاز، هون في إزاز ماشي، فبالتأكيد لازم تكون من الجهة التانية. بس خليني أتأكد من شغلة، سانيتاري هون في إزاز، فلازم فالقسطر اللي بيجي من فوق ما في نزله أنا بوجد الإزاز. أو فيني يعني فيني أمشي على الحالتين أنا بدي إياهم. فوت هيك بنزلها كمان هيك باخدها لتحت، بدنا بمسك هيدي باخدها لتحت برب هيك، وهيدي كذلك أمر باخدها لهون، بدنا بمسك دا البايب وبنزله لتحت. اوكي طيب بروح على السانيتاري بيطلع معي انا هذا السيستم تاعي. بيجي كمان لهون بعمل فيني كمان اشيل هيك لهون، فوت على السكشن كمان امسك هيدي، او فيني حاط ترم هيك هيك هيك، لما بمسك هيدي بعمل دروب بايب بنزل فيها لتحت. طيب بعد ما اكون انا خلصت كل الامور اللي بدي اياها ككولد ووتر وهوت ووتر ومدري شو، بكل بساطة بروح بعمل رايت مثلا، باخد جهة معينة، بمسك كل شي عندي انا بتكون فيكتشر فوق وبعمل ديليت، وبعدين بعمل سelection للشي اللي عندي اياه هوني وبعمله كوبي، بعمل align to selected level، بقوله انا بدي اياه على level 1. صار على level 1. هلا في امور بدي امحيها مثل هذا مثلا بدي امحيه. اوكي بمسك هيدا الشي اللي هون بعمل كذا وبيطلع في هلا بايب من هون لهون، بروح انا على الدوميستيك ووتر بعمل سكشن، خليني اقلب السكشن هيك بفوت عليها، في عندي انا مي جاي، هذا المي لازم تكون جاي من فوق لتحت. اوكي هذا المي اللي جاي من هون لهون هي 40 ما هيك، هي 40. انا كذلك الامر اذا عندي مي جاي من فوق من السطح، فكمان بمسكها بعمل دروب بايب وبطلع فيها لفوق. طيب هيدي لازم تكون 50، هيدي وهيدي 50 اثنيناتهم 50. طيب هيدي لازم تكون هيدي اللي هون لازم تكون 32 بعتقد ما بتذكر، 32. واخر شي اللي نازل لتحت بتكون 15 او 20، انا حاطها 20. اوكي بمسكها وبنزلها لتحت. طيب هلا بروح لهون على 3 دي فيو. طيب هلا يا شباب علي انه كمان اجمع اساطر الدريناج مثل ما انا جمعت اساطر الكولد ووتر. بعمل هيك وبعمل هيك، فيني بكل بساطة انزل بهيدي لهوني. اوكي وهيدي كذلك الامر بنزل فيها لهون وخلصت القصة. هاي هي القصة كلياتها. طيب هلا كمان الخزانات اللي هون في امسكوا نفسهم زيتهم وبحطهم هون. بروح على الروف، بروح على الروف احنا الخزانات اللي عندي هون بمسكهم بعملهم كوبي، باخدهم كلياتهم وبحطهم هون. فينا نعمل روتيت، بعمل روتيت هيك بهالشكل وبمسكهم وبحطهم هون. طيب هذا القصر تاعي موجود هون، باخد قصر من هون بطلع فيه شوي هيك، بعدين باخد القصر تاعي من هون. طيب هلا انا بدي انا القصر يكون ماشي على ارتفاع 500 عن الروف، فانا بروح على الروف بقول انا بدي 500، باخد بايب من هون بروح فيه هيك لهون ماشي. بس القصر لازم يكون 50، انا بدي اياه يكون 50 وبدون سلوبات. خليني امحيه كله.
بعمل دروب بايب بس بدون سلوب، بيجي فيها هيك وبروح فيها لعند الخزان. اوكي، بروح على 3 دي فيو بيطلع معي هيدا الشي. طيب لسه عندي البويلر اللي هو تحت الارض. كذلك الامر بروح على البروجكت براوزر، بروح على البي 1. هذا البويلر تاعي بعمله كوبي، بمسكه من هون لهون، بدنا بعمله موف، بعمله موف لهون. طيب برجع على 3 دي فيو مرة تانية. هلا قصات الهوت ووتر لسه ماني عاملة. قصات الهوت ووتر كمان بروح على هيدي، بروح على السكشن، عند قصرة ووتر بنزل فيه لتحت بجمعه مع هذا. بعدين بمسك انا التي تاعيتي بنزل فيه لتحت هسا، بعمل رايت كليك دروب بايب بنزل فيه لتحت حتى اوصل لتحت عند البويلر. برجع على البي 1. احنا الاساطير تاعولي اثنيناتهم. خليني اقرب البويلر شوي. البويلر لازم يكون طلع منه اساطير، اكيد هاد حامسكه. خليني بيطلع منه اسطر، بفوت على السكشن مرة تانية طلع اسطر هيك ماشي. وهذا كذلك اما حطلع منه اسطر هيك. اكيد الهوت ووتر خليه على طول اعلى من الهوت ووتر، الهوت ووتر اعلى من اكيد هذا الشي غلط، بطلع فيه لفوق شوي. طيب خلي الكولد ووتر بالنسبة للبي 1 على ارتفاع 3300، والهوت ووتر بالنسبة للبي 1 على 3350. هلا بروح انا على البي 1، بمسك القسطر الهوت ووتر، لكن حيفوت على القسطر النصاني، بمسكه حتى اوصل فيه لهون ماشي. لو دغري وصل لي اياه بطريقة عجيبة بس انا ما هعمل هالحركة. همسك هذا امشي فيه لهون حتى اوصل، خليني امحي هيدا الشي اللي هوني. بعمل اي ال، باخد انا نص هذا ونص هذا، بمسكه لهذا وبنزله لعند البويلر. والكولد ووتر هي اخر قسطر كان بمشي فيها حتى اوصل للاخير. هلا المشكلة على الكولد ووتر لفيت بالهوت ووتر على هالنقطة، فشو بعمل انا؟ بمسك القسطر بجره شوي لهون، كمان بعمل رايت كليك دروب بايب بروح هيك وبنزل فيه لتحت. طيب بس هسه ما اخذ نحن النص تماما، بمشي فيه برجع فيه لورا بقرب هيك حتى اوصل لنص القسطر اللي انا بدي اياه. هلا اوكي هو عم يعمل الحركة الغبية اللي انا ما بدي اياها. اها اجا فوتني على الديزاين تاع البويلر، هذا الشي كمان ما بدي اياه. بايب دروب بايب بروح فيه لتحت اي ال، بناخد النص، بناخد هيدي بمسك على هذا وبنزل فيه لعند البويلر. فبصير عندي هي الحكاية والقصة تاعتنا. بصير معي انا هيدا. هلا بروح على السانيتري بالاخير. بدأ وهلا يا شباب نحن علينا انه ناخد الاساطر كلياتها نقعد على الريجر. هلاحظوا نحن هون كوننا نحن على الجراوند فلور، فانا شو عملت؟ اخذت الاساطر كلياتها بس ما جمعتها، اخذتها مشيتها بالحيط واخذت الاربع اساطر على ريجار واحد. بس هون انا جمعتهم كلياتهم واثنين صح، يعني فينا استخدم التنتين وجمعتهم كلهم باسطر واحد، ولا اسطر واحد انا بدي اخده على الريجار تاعي. طيب هذا الشيء كيف ممكن اعمله؟ بروح على السانيتري، باخد الريجار من هون، بعمل له كوبي، بمسكه وبحطه هون، بحطه هون. بعدين بعمل له موف، بمسكه وبحطه هون ماشي، وبعمل له روتيت مشان يكون هالشكل. بعمل اوكي، نرجع عيدها، عملت له روتيت بشكل غلط. هلا بعمل له روتيت خليه يكون هيك. طيب بعدين بقول له انا بدي اشوف القسطر تاعي اول شيء، بس قبل ما اشوف القسطر تاعي خليني امسك السكشن واقلبها هيك ماشي. دبل كليك اوكي، صار شايف القسطر تبع الريجار. بعمل دروب بايب وبياخدوا سلوب داون، اكيد سلوب داون حيكون لهوني، بعديه شوي لفوق
طيب والقصر التاني كذلك الامر، كمان بروح انا على السانيتري، برب السكشن اللي عندي لهون، وبعمل نفس القصة، بروح على السكشن، بعمل درو بايب وباخده هيك، بمسك البايب وبعليه لفوق، بعدين بروح على الجي اف، باخد البايب تاعي باخده على الريجار اللي هون. اوكي، هلا الريجار فيني اخده هيك بس بدون ما ابدا بالخطوط تاعيتي. طب فيني اعمل هيك، اخدها على نص الخفانة، او فيني اعمل طريقة تانية بس هيدي احسن، هيدي اسرع يعني. باخدها هيك، اوكي بيمشي الحال. بروح على 3 دي فيو بيطلع معي هالشكل. هذا بالتأكيد القصة بتصير تحت الريجار، فأنا بمسك هالريجار وبمسكها تحت، بقول أنا بديها مثلا على ناقص 200. هو مشى الحال. اوكي، فنحن بهالطريقة خلصنا الدريناج، وخلصنا الكولد ووتر والهوت ووتر. هلا هسه في عنا قصة الانوتيشن اللي هي انتو عليكم تعملوها، الانوتيشن والبي او كيو.